أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هئت لك وقالت هئت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا بسم الله الرحمن الرحيم هذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ये थे जनाब कारी ज़ीशान हनीफ साहब जो बहुत ही प्यारी आवाज़ से तिलावत कलाम पाक से हमारे क़ुलूब व ज़हान को मुनव्वर कर रहे थे।